إذا كنتم من الناس اللي تعانون من مشكلة الشخير والصعوبة في النوم، فما عليكم إلا أنكم تستعينون بنورا. نورا هو ابتكار اخترعته شركة كندية، الهدف منه أنه يساعدنا في الحصول على نوم مريح والتخلص من الشخير. كيف؟ البرنامج هذا يتكون من تطبيق وقطعة كبر الحصوة وقطعة ثانية تنحط داخل المخدة. العلاقة بينهم أن التطبيق يفعل الجهاز وفي نفس الوقت الحصوة هذه تلتقط بالسنسراتها حركة الجسم وتحديدا الأصوات اللي يصدرها الشخص وهو نايم، وبالتالي ترسل إشارات للقطعة الصغيرة اللي موجودة في المخدة واللي الهدف منها أنها تتوسع وتكبر أو تصغر عشان تساعدنا في تحريك رأسنا عشان نغير وضعيتنا، وبذلك يسهل علينا عملية التنفس ونتخلص من الشخير وننام ليلة هانئة. شكرا نورة.